الحمد لله والشكر. هاي السنة هم انا اول واحد انصب موكب الطريق المشاي. قبل لا الله يرزقني بيك نذرت اسوي موكب للحسين كل سنة من لحد ما اموت. يعني ايش تردين اسوي؟ شو اسوي؟ عندي فلوس وما عالجته؟ لو عاجبني منظر اشوف ابني قدامي يموت وانا ما اقدر اسوي شيء. لا تزيدينها علي يا مرة، الله يرضى عليك. هاي الفلوس الموكب نخدم بيهن الزوار يرحل الموكب. بس الزوار ما راح يموتون من الجوع والعطش، ما باقي علينا بس احنا خير من الله مواكب. روح اشتغل وياهم. انا عم اخدم. ابو علي، يما اسم الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هلا اخوي، مرحبا، تفضل اخوي. اخوي بلا زحمة، بس شوف لي هذا العلاج قد يكلف. ان شاء الله. اي والله، رحم الله والديك. والله اخوي مو كله موجود. اي. بس تقريبا يكلف 500. 500000. اي نعم، 500000. رحم الله والديك اخوي، مشكور. حياك الله، اهلا وسهلا، حياك الله. الله يساعدك. الله يساعدك، هلا بيك. جبتها؟ لا؟ لا، ما كفت الفلوس. علي وين؟ لا، علي مو جاي، مو جوا. لا، ما موجود، هو في البيت، هيا ماما. وين راح؟ يما وليدي، خليني اجيب عبايتي واجي لك. تشتغلي؟ ما تشتغل، ما تشتغل. وقتها هسه تعطل. ما تشتغل. نشوفها منا منا. وليدي وين راح يا ربي؟ خاف منك وعلى المواكب راح. بعد هسه شوف. غير بس وين يمشي الهندي؟ عايز فوقي مش فوقي.